السلام عليكم شباب، جواز كلها شغالة ومخاليف، هاي مخاليفهم، كل مخاليفهم تقريبا 8 جواز وفردة. هاي جوز يمكن تحتيه بيض، هذا ما فقدته، هذا جوز من المخاليف عزلته، لسه ما حطينا كوخ. هاي جوز تحتيه 5 فراخ. وهذا جوز تحتيه فراخ، تحتيه اظن فرخين. وهذا جوز من مخاليف على وشك الشغل. هاي جوز تحتيه بيض، هاي الانتاي، وهاي ذكرها. هذا جوز كمان بده يبيض، هذا الجوز تحتيه بيض يا اخوان.